دبر راسك كيفاش تجاوبني عليه. دبر راسك ميدو. ماشي هاي مشكلة. باللغه الدارجه، دبر راسك كيفاش تجاوبني. من اشترى تذاكر مباريات المنتخب الوطني الثلاثه في كاس افريقيا؟ دخلوا انصار المنتخب الوطني باش يشريوا التذاكر، قال لك التذاكر كلها بيعت. نفذت وبيعت. صح. تذاكر مباريات اخرى موجوده، مباريات قويه اخرى في الدور الاول موجوده، لكن تذاكر المنتخب الجزائري كلها بيعت ولا تستطيع ان تشتري في 48 ساعة. اي تذكره في ظرف 48 ساعه ميدو. Ah, tout est possible, hein. من اشتراها؟ هل اشتراها الجزائريون؟ هل اشتراها المغاربه؟ يقدروا يشراوها المغاربه باش يعاودوا لها في سوق سوداء، يعرفوا باللي أنا نقول لك شكون احنا شراوها. les Algériens surtout هادوما اللي عايشين في المهجر راح يكونوا بقوه في كاس قوة. افريقيا. وممكن يكونوا اصلا شغل كيما نقولوا احنا بالعاميه حجه وفرجه، كاس افريقيا وسياحه. وأنا الإشكال في فتره راح تكون في لاصقه مع نهايه السنه الميلاديه، يعني راح يكونوا بقوه. اليوم ممكن شراوهم باش يبيعوهم marché noir، ممكن شراوهم السلطات المغربيه، ممكن ما تعرف باش يخلصوا les tickets في 48 heures، alors que كاين les tickets الاخرين والناس راهي والمباريات تهدر. ثلاثة. والناس راهي تهدر تقول لك احنا حبينا نشريو وما لقيناش. من اشترى التذاكر؟ المشكل عجيب كبير. أمر التذاكر. المشكل الكبير وين راه؟ نعم. التذاكر ولا ما كاش تذاكر نروحوا، الاشكال وين راه؟